العظيم كلش سهلة. اليوم اذا ما اخذ 100 اجي الامتحان واطلع. لا لو 100 لو ما 100. يلا ان شاء الله 100. يلا انا قلت لو. خايفات؟ قحات؟ ست. هلا هلا. هو بناء شق متمم، بناء شق متمم. لا تخافين، انت ماخذه 100 على قلبك، والله لا تخافين تاخذين 100. خلوا شوفوا، خلوا دير بالك من تسوين هيك شلون نقصتكم اني على الغشاء البلازمي. لازم هيك يكون. خاف يجيب لك من الطراز الوراثي اللي ديك مفرد دجاجه مفرده R small R small B small B small، انه تتسرب الاجسام المضادة الى جفه تسوي تفتت بدم الجنين، وبالتالي راح يؤدي الى حصول ابو صفار وما ادري شنو ممكن. 1000%. بس ليش؟ الاسئلة اسهل من اسئلتي والله. انا نفس انت ابدا والله سويتها نفس اسئلتي بس شوية اقل مستوى. بس هذا ما تديك الديك مالت العرفي والجوزائي والبازلائي. انا قصن على فد شيء جزء بسيط جدا من الرسم. سابقا كان مستهزئات بي، هسه يقولن ما ننسى. هسه شو تقول لك؟ تقول لك.